اختي قالت لي انا جايه اتغدى معاكي وعايزه اكل صينيه محشي بتنجان من الحلو اللي انت بتعمليه، ما بحبش اكله الا من ايديك. اقول لها لا، ده عيوني انزل اجيب لها احلى بتنجان واعمله. ونزلت جبت لها البتنجان الصبحي الجميل الحلو ده عشان اعمل لها المحشي البتنجان. ما فيش فراخ، اعمل ايه؟ مش لازم فراخ، نعمله بشوربه من الفريزر ومش هيقول لا، وبرضه هيبقى طعمه حلو، احلى محشي اللي هي بتحبه نعمله لها وبقى طعمه حلو وجميل. برضه نجيب البتنجان بتاعنا ونغسله كويس ونقوره بالتقويره الحلوه دي، يعني ما تقورهوش لحد ما يبقى على الجلد خالص، لازم تسيبي فيه بتنجان من جوه عشان البتنجان تيجي تاكلي المحشي تحسي بطعم البتنجان، مش تقوريه لحد الجلده وتيجي تاكلي اكنك بتاكلي الجلد وفوش بتنجان. نجيب الصينيه بتاعتنا بقى وننزل فيها شويه بصل احمر ما شاء الله بالهنا والشفا، بصل جميل ويجنن عشان البصل الاحمر يبقى طعمه حلو، مش زي البصل الابيض بقاش مسكر ولا طعمه حلو. نجيب البصل الاحمر الحلو الغالي ده ب10 جنيه ونعمل بيه الصلصه بتاعتنا، ما شاء الله بالهنا والشفا بيبقى طعمه جميل قوي. هنجيب البصل ونديله تشويحه كده مع نفسه، يتشوح كده حلو في معلقتين زيت حلوين او معلقتين سمنه الموجوده عندك، وتشوحيه بس ان انتي ما تخلوش احمر، لازم ان هو يدوب لونه يدبل بس كده عشان يفضل مسكر. لكن لو انتي حمرتيه او صفرتيه قوي بيفقد لونه وتبقى المحشي حامي معاكي، ما يبقاش المحشي بارد وحلو. ونطلع كيس طماطم من الفريزر وننزل بالطماطم على البصل بتاعنا، يا دوب تاخد تشويحه مع بعض كده علشان الطماطم طبيعي كده مستويه قبل ما تخزنها في الفريزر، والبصل يا دوب بيتشوح، فانت يا دوب هياخد غلوه واحده كده تبص تلاقي ايه الصلصه معاكي اتسبكت وبقت جميله. والمفروض احط الفلفل دوت على البصله بعد ما تتشوح واديله تشويحه كده، بس انا نسيته، فما فيش مشكله لما تحطيه على الطماطم برده هياخد ايه غلوه كده يدبل شويه وخلاص، وطعمه كده كده هيبقى طعمه حلو وكريسبي. يبقى المحشي بتاعنا هيبقى طعمه جميل وحلو كده. خلاص التسبيكه بتاعتنا كده خلصت خلاص، نبتدي بقى نشوف هنعمل بعد كده ايه. يلا اعملي لايك للفيديو وانت قاعده كده. نجيب الرز بتاعنا ونغسله كويس ونصفيه في مصفى عشان ما يكونش فيه ميه خالص، وننزل بيه على الصلصه بتاعتنا. تنزلي بالرز بعد ما تصفيه عشان ما يكونش فيه ميه، عشان ما تبقاش الصلصه معاكي صيصه كده. واوعي تنسي تعملي اللايك والشير للفيديو، واللي ما اشتركتش في القناه تشترك في القناه بتاعتنا عشان يجيلك كل الاشعارات الجديده. ونجيب الخضره بتاعتنا وننزل بيها على الرز بتاعنا، الخضره تكون مشكله بتبقى حلوه قوي بتدي نفس جميل للمحشي. ونجيب معلقه توم، معلقه كبيره كده ومليانه لان البتنجان بيحب التوم، فتعملي حوالي نص راس توم كده ولا حاجه، وبعدين تنزلي بالتوابل بتاعتك بقى، التوابل اللي انت بتحبيها، الملح والفلفل والكمون والشطه، واهم حاجه الشطه لان الشطه الحاميه بتخلي المحشي حلو قوي قوي قوي. واوعي تنسي الملح عشان خاطر عيون اختي نعمل لها المحشي الحامي اللي هي بتحبه. واوعي تنسي تعملي لايك للفيديو، عملتي ولا لسه؟ اكيد نسيتي تعملي لايك، يلا اعملي اضغطي لايك وانت قاعده. هو ده المحشي بتاعنا سهل خالص، ما بياخدش وقت خالص، ثواني بتعملي المحشي، وانت دايما كل واحده شايله هم المحشي ما بياخدش حاجه. بس شكلك ما عملتيش اللايك للفيديو. هو كده احنا خلاص قلبنا وننزل بمعلقه زيت مش كتير لان طبعا الشوربه بتبقى سمينه، واحنا عاملين من الاول الصلصه بتاعتنا بزيت برضو. كده احنا خلاص بنقلبه ونجيب بقى المعلقه السحريه بتاعه المحشي بتاعتنا اللي طبعا ما فيش منها اي مفر، المعلقه اللي بتخلي المحشي جنان جنان وتخلي اختي تموت في المحشي بتاعي، معلقه البنجر الجميله الحلوه اللي طبعا المحشي ما يستغناش عن البنجر ابدا، بتديله طعم خرافه. وبدل ما انت مش عارفه تستعملي البنجر في ايه عشان تحطيه لاولادك، حطيه على كل الاكلات اللي هي لونها احمر. ودوت النتيجه بتاعت الصلصه بتاعتنا، والبتنجان بتاعنا بقى جاهز على الحشيه على طول. نبتدي نحشيه بقى ونشوف هنعمل ازاي. هنجيب البتنجانه وندخل فيها الرز كده واحده واحده، وتدخليه بصبعك كده بالراحه، بس يعني مش تضغطي عليه قوي لا، وتخبطي بيه كده في الارضيه، ينزل في ارضيه البتنجانيه في الحته اللي هي المفتوحه اللي جوه، لكن ما تضغطيش قوي تكبسيه وتيجي تسويه تلاقيه طري من قلبه والرز مش مستوي. لا، بتحطي بصبعك واحده واحده كده وتيجي تخبطي على الصينيه كده او على ايديكي او على الحله حسب اللي انتي بتحشي فيها، وتحطي واحده جنب واحده. هو ده البتنجان، ولازم تسيبي حته مفرغه قيمه عقله صباع كده وانتي طالعه من عند البق بتاع البتنجانه كده. سيبي الحته اللي انت هتسيبيها ديت بتخلي الرز يتمدد وياخد راحته في قلب البتنجانه، وما تلاقوش جامد ولا مكبوس من قلبه، ولا يطلع الرز بره البتنجانه وتلاقي المحشي اكن ما عليهوش رز خالص، ولا تلاقي عليه رز من بره ولا اكنه محشي من جوه رز، تلاقي البتنجانه واحده بوحدتها. وتجيبي الفلفل بتاعك برضو تعمليه بنفس الطريقه، والبتنجان بيبقى طعمه حلو قوي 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 في المحشي.
وما شاء الله انا اعمل لها صينيه محشي تيجي تاكل وتتهنى. دوت الفلفل بتاعك، وهتحشيه برده بنفس الطريقه زي البتنجان بالظبط، وهتخبطيه من تحت كده برده عشان الرز ينزل في الزعبيه الصغننه دي بتاعه الفلفل. والفلفل الحامي ده بيبقى طعمه حلو قوي قوي في المحشي، بيبقى خطير وبيدي المحشي طعم حلو قوي. هو ده البتنجان، وتمسحيه من بره كده علشان ما يبقاش عليه اي رز خالص، وتعملي اللي وراها زيها بالظبط. تدخلي بصبعك كده وتيجي في الاخر تخبطي من تحت كده عشان ينزل برده في الزعبه الصغننه اللي هي في الاخر ديت الرز، لان طبعا صبعك مش هيخش جوه، لو دخل جوه قوي هيقطع الفلفلايه والفلفلايه تفتح منك. هو ده المحشي، سهل سهل سهل، ما بياخدش اي حاجه، بس انتي بس تشطري كده وقومي هاتي البتنجان والفلفل بتاعك واعملي المحشي وكليه هو سخن كده وتلاقيه طعمه يتجنن. بس اوعي تنسي تعملي لايك للفيديو، انا ما شفتكيش عملتي لايك ولا حاجه. ودي بقى صينيه المحشي بتاعتنا، شويه فلفل على كوسه، كان في كام كوسيه كده قمت عاملاهم مع البتنجان، بيديكي طعم حلو قوي، وبدل ما يترموا خساره لا انا احطهم في المحشي، وهو برده تشكيله اللي يحب ياكل صابع ولا حاجه. نجيب بقى الشوربه بتاعتنا من الفريزر ونسخنها وننزل بيها على المحشي بتاعنا. تنزلي بالشوربه بقى كده على المحشي يديكي طعم خرافه. ودايما حاولي تعملي المحشي بتاعك بشوربه الفراخ، شوربه الفراخ بتخلي المحشي حلو قوي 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 احسن من شوربه اللحمه. كده المحشي بتاعنا جاهز على التسويه على طول. تحطيه في الفرن وتسويه، ما عادش حد بيحمر زي زمان، او ولا تحطيه في الحله يبقى واقف كده وطعمه مش حلو. لما تنيميه في الصينيه كده وتحطيه في الفرن بيحمر من فوق ومن تحت، بيبقى طعمه جميل جميل. هو ده المحشي، وما شاء الله هو ده النتيجه بتاعتنا، شويه محشي الله عليها الله الله، عشان اختي تيجي تاكل وتتهنى بالمحشي اللي هي بتحبه. والشوربه كانت موجوده عندك في الفريزر ولا احترتي ولا عملتي حاجه، وتاكلي شويه محشي قمر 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 قمر. بذمتك المحشي الجميل ده مش عايز قلوب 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 قلوب؟ الله عليك يا محشي، ما شاء الله بالهنا والشفا، تسلم ايديك. اوعي تنسي تصلي على النبي عليه الصلاه والسلام، وتبعتي لي في الكومنتات انت من انهي بلد عشان اعرف ايه المتابعين بتوعي منين.